في يوم من الأيام وسط صراعات المماليك والمعارك والمؤامرات اللي كانت مالية الدنيا، ظهر شاب شركسي بسيط ما يعرفش إن اسمه هيتكتب في التاريخ بحروف من ذهب. كان اسمه برقوق، اللي قدر بعقله ودهائه يبقى سلطان مصر ويأسس دولة جديدة اسمها دولة المماليك البرجية. تعالوا نحكي لكم الحكاية. اتولد السلطان الملك الظاهر سيف الدنيا والدين أبو سعيد برقوق ابن أنس الجركسي سنة 1340 ميلادياً في القفقاز، ولما بقى عنده حوالي 20 سنة اتجاب لمصر زي آلاف المماليك اللي كانوا بيتباعوا وبيتربوا على الحروب والفروسية. ومن أول لحظة برقوق كان غير أي حد، ذكي جريء وماهر في القتال، لدرجة إن الكل احترمه حتى قبل ما ياخد أي منصب. بدأ طريقه جندي عادي، وبعد كده بقى أمير طبل خانة، يعني المسؤول عن موسيقى الجيش، وبعدها اتطور لحد ما وصل لأمير خور اللي هو المسؤول عن خيول السلطان، لحد ما مسك منصب خطير جدا الأتابك، يعني القائد العام للجيش المصري سنة 779 هجريا. ومن اللحظة دي بدأ نجم برقوق يلمع في سماء المماليك. لكن الوقت ده كان كله صراع، الأمراء الأتراك بيتنازعوا على الحكم والمؤامرات شغالة 24 ساعة، وبرقوق بعقله ودهائه قدر يجمع المماليك الجراكسة اللي زيه، وبدأ يبني نفوذه في هدوء. ولما مات السلطان المنصور علي ابن شعبان وتولى مكانه الطفل الصالح، اتعين برقوق وصي على العرش، بس في الحقيقة اللي كان بيحكم مصر فعلياً هو برقوق نفسه. وبعد فترة لما شاف الأمراء إن برقوق هو الأقدر بالحكم، نادوا بيه سلطان رسمي. وفي 19 رمضان سنة 784 هجرياً و1382 ميلادياً اتوج على عرش مصر باسم الملك الظاهر برقوق. ومن اليوم ده بدأت دولة المماليك البرجية، أو زي ما اتعرفت بعد كده بدولة الشراكسة. بس طبعاً الحكم عمره ما بيجي بسهولة، في ناس كتير حسدت برقوق واتأمرت عليه، خصوصاً من المماليك الأتراك. وفي سنة 1391 قامت ضده ثورة كبيرة بقيادة يلباغ الناصري ومنطاش. اتهزم برقوق واتقبض عليه واتنفى في قلعة القرك بالأردن، لكن الراجل ده ما كانش بيتكسر، قدر يهرب بمساندة أنصاره وجمع قواته من جديد ورجع مصر منتصر سنة 1392. ومن وقتها محدش قدر يهز عرشه تاني. وبعد ما رجع بدأ يبني الدولة على أسس قوية، عمل نظام إداري جديد ونظم الجيوش وعقد تحالفات مع العثمانيين ضد خطر المغول. وفي عهده كانت الحرب مشتعلة بين تيمور المغولي وبين بايزيد العثماني، والاتنين كانوا بيتنافسوا على كسب رضا برقوق. تخيل سلطان مصر بقى هو اللي الكل بيحاول يرضيه، وبرقوق كمان كان بيحب الفقراء ومتعاون جدا معاهم. الناس حبته عشان كان بيقف معاهم ضد الظلم والضرائب، لدرجة إنه ألغى الضرائب على الفواكه والثمار. ومن إنجازاته إنه بنى مدرسة ومدفن السلطان برقوق في القاهرة، وكمان جسر الشريعة على نهر الأردن. أعماله دي لحد النهاردة لسه موجودة وشاهدة على عظمتهم. وفي يوم الجمعة 15 شوال سنة 801 هجرياً و1399 ميلادياً مات السلطان برقوق عن عمر 60 سنة. الناس كلها فضلت تبكي، الجنود وحتى العلماء، وقالوا عنه كان أعظم ملوك الشراكسة بلا منازع. برقوق مش مجرد اسم في كتب التاريخ، ده رمز الإنسان بدأ من اللاشيء، اتخطف من بلده عبد، لكن بالإصرار والذكاء بقى سلطان مصر كلها. قصة برقوق بتقول لنا إن العظمة مش بالميلاد، العظمة باللي بتعمله واللي بتسيبه وراك. الملك الظاهر برقوق، السلطان اللي صنع مجده بنفسه.